صبحكم الله بالخير. الله بالخير والعافية. الله بالخير. الله بالخير. شيخنا طال عمرك، السيد الصرخي ينفي القبر الموجود بالنجف ويقول هذا مو قبر الإمام علي. زين والروايات اللي عندنا تقول انه هو هذا القبر، بلكي تتوضح لنا. عن قبرك علي ما أدري ايش هجرة، التاريخ ناقل لي ألف فكرة، روايات وحقيقة مدلسة من زمان، سوت بالقلب يا ناس ألف حسرة، واسأل عالسبب ما تحكي العلام، أنا أسأل عالسبب ما تحكي العلام، تقوى نقول للي يحكي خشم سمرة، بقصر الأمارة من دفن مولاي، لو بالكوفة بخفاء انشمل قبره، لو بالكوفة بخفاء انشمل قبره، لو بالرحبة قل لي امتاني وين القاك، يا ضيم الحملته يا عظم صبره، قل لي بكوخ زاد القبر يا حيد، لو من دفن انت بكرخة الأروى، علمونا الحقيقة وين ابو الحسنين، وين اندفن سيد بيت العترة. الله الله، علمونا الحقيقة، علمونا الحقيقة وين ابو الحسنين، وين اندفن سيد بيت العترة، بكرخ راذان يم الكوت، لو هم القبر عن شخصية نكرة، ببغداد لو بابواب كنده ويذكر التاريخ، حفيرة شايب بطينه هبوه والعرفوه من شعره، علي علي قضى العمر باللوعة والآهات، وعلي حتى بمماته ما سلم قبره، وعلي حتى بمماته ما سلم قبره، ولا أهله وصحبته ولا مواليه، وعلي حق وحقيقة وما حد ينكره، بس يبقى العداء مصاحب الشجعان، لأن مقضية يدروا تنتهي السفرة، وانطيكم الحجة وياهن البرهان، علي ابن العزيز المنقطع نحره، إذن وين القبر دلوني يا هالناس، إذن وين القبر دلوني يا هالناس، قريب من النجف لو بالغري مدفون، روايات تقول وتيهه وقبره. بس الرواية المشهورة عندنا يا شيخنا أنه قبر الإمام علي بالغري، شو تقول يا شيخ؟ إذا بالغري وتياما قليل هواي، وتدلس حقيقة ينكشف مكره، بظهر الناحية بظهر الناحية بظهر الغري موجود، لو يم الثوية أخفت الأسرة، بس تدري الحقيقة ولازم يسلمون، بس تدري الحقيقة أو لازم يسلمون، أمر بإخفاء قبره وطمطمه وأثره، أو يذكرون الغري الشيد النعمان، بس الأعلم من الفعل يتبرى، بس الأعلم من الفعل يتبرى، أو ظل يبحث عليه أو دوره بإمعان، نعم ظل يبحث عليه أو دوره بإمعان، ولهذا القبر وترابه الذرة، أو بالحيرة تعدد قبره والمنقول، بالحيرة تعدد قبره والمنقول، بالإرشاد ويكتبوا مصادر طلعت بجذره، فاق الأربعين، فاق الأربعين بسبعة يا هالناس، مواقع للدفن بس تابعوا نشره، وبكوفان وببيت الرواية تقول، لو يم بيت خيتم هاني وبحجره، نعم نعم هي وصية وتستمر للحين، بعفاء القبر وصاهم العترة، بعفاء القبر وصاهم العترة.